مرحبا بك في حلقة جديدة من سلسلة بودكاست شنو الحق، باش نكملوا رحلة الإجابة على سؤالنا شنو الحق. أما المرة هذه مع أهل الاختصاص كيف الفلاسفة والمفكرين. إن شاء الله يعجبكم الاختيار، وما تنساوش اللي الهدف هو دعوة باش نفكروا مع بعضنا. الحلقة هذه هي مقدمة للحلقات الجاية. الدكتور جون كارسون لينكس تولد في 7 نوفمبر 1943 في إيرلندا الشمالية. هو بروفيسور رياضيات مختص في الأخلاقيات الحيوية ومهتم بدراسة الدين والعقيدة. كاتب برشا كتب على الدين والأخلاق والعلاقة بين العلم والفلسفة والله. معروف بمناظراته مع ملحدين مشهورين كما ريتشارد دوكنز وكريستوفر هيتشنز. ظهر زادة في بودكاست اسمه Practical Wisdom، حكمة عملية، وشارك برايه في موضوعنا شنو الحق. نتمنى المحتوى اللي باش نركز عليه يفيدكم. نتلقاو الحلقة الجاية.